الكلمة إلى السيد ميسوم طاهر، تفضل. السلام عليكم. القانون المالية تاع 2017 هذا فكرني في السبعينات، ملي كنت صغير انايا كانت تبعثني الام تاعي تقول لي دي الحواله القدم وبدلهم بالمواعن. دوك الدراهم راهم نقصوا، واللي تهضر معاه يقول لك ما عنديش دراهم لا نبدل لك. مثل يقولوا المزابي، قال لك صغر المحل وكبر القجر. دوك معالي الوزير، القجر صغر والكروش كبرت، كيفاش دير لهم؟ من 62 حتى 2016 الجزائر في طريق النمو. دائما دائما نقولوا كاين زوج حوايج، اما الطريق طويل بزاف، اما رانا غالطين في الطريق. يا عجب، الدولة تدعم المستثمرين تاع السياحة، 120 مليار تعطيها لهم، تقول لهم بنوا مركبات سياحية، وفي الصيف تجند لهم حافلات باه تقول لهم روحوا لتونس، ويدوا معهم 1000 اورو، ويديروا لنا ال taxe في الحدود تاعنا، والدعم بها قرطاس سينمائية باه يكرموا بها المصريين على حساب الجزائريين وكل شيء. كما قال لك من لحيته بخلو، كما هذيك مسكينه الفنانة بهيه راشدي هذيك، انا نقول لها من هذا المنبر راكي دائما تكوني نجمه تاع الجزائريين. انا القطة بكري كي كنت نشوفها تاكل ولادها دائما نقول عليها كلات ولادها، هي الفكر تاعها عند بالها باللي كي تاكل ولادها تدسهم في كرشها، وهي كلاتهم. هكذاك الحكومة تاعنا احنا اليوم دائما قاعدين نعبدوا في البترول، ها هو طلع، ها هو هبط، ها هو كذا. وزير الطاقة هذا واش جاب لنا؟ راه 43 دولار للبرميل. لو كان استثمرنا غير في ال maïs والصوجا رانا الحمد لله لاباس علينا. كما قاعد نتبعوا في الواردات البترول، شوف كذا، شوف الناس وين راهي، وين تطورت. حنا بكري دايرين السبحة كيما هذه، قاعدين نقولوا برج برجك برج الثور، برجك برج الحوت. شوف الناس وين تطورت، السبحة électronique، وحنا قاعدين غير نعبدوا فيها، وطلع ها وهبط ها ودار كذا. ميزانية 2017 بنيتوها على 50 دولار للبرميل. هذا التوقعات منين جبتوها؟ باغي تلحقوا انتم ايران والسعودية وروسيا، ولا راكم تمشوا غير à peu près؟ ولا ما فهمتش انا كذا. لو كان البترول هذا ما يوصلش ل 50 دولار للبرميل، العجز الميزانية منين راح تغطوها؟ منين راح تغطوها؟ منين؟ راكم ديروا كما واحد الصادق تشري عليه، يشري عليه كروسه ب 200 مليون ويبيعها ب 80 مليون. حنا نبيعوا البترول ب 40 دولار ونشروا فيه ب 80 دولار. وحنا كون جات عندنا غير تاع كما يقول لك المعامل تاع التكرير، كنا قلصنا من الفاتورة تاع 5 ملاير دولار هذه، كنا قلصناها. كما يقول الانسان امه، كل يوم قاعدين كذا. محطات البنزين تاع طريق سيار، يا عجب، انا كي شفت les factures تاعهم 300 مليار مبنيين، داير واحدة على اليمنى واحدة على اليسرى. يا سيدي صابك ربي يدير لها pont، اخسر عليه 100 مليار ونعوضوا 200 مليار، وما فيهاش même pas vulcanisateur، vulcanisateur باه روضة تكريمي ما تقدرش même pas ديرها. انا ما فهمتش كذا. حنا كي نشوفوا غير المستشفى تاعنا تاع طبلاق، عطات لنا هبه تاع الدولة تاع السعودية وسرقناهم. اسيدي au moins récupérer ديك 100 مليون نخدموا بها هذيك تاع السبيطار تاعنا اللي راه اليوم مهجور الى يومنا هذا. انا كي نشوف سي سعيد قال لك باللي زوجت ولدي رحت نحوس على costume من صنع جزائري، قال لك ما صبتوش. انا نقول له روح شوفوا عند هذاك تاع ال FCE تاع الكودرون والنايب تاعو هذاك تاع السردين اللي راه كيما يقول لي هو راه حاصل عندنا غير في المديه من السغوات قصر البخاري 35 كيلومتر، راه عنده 6 سنوات والناس تموت وواحد ما قدر يقول له واش راك دير. الوزير اللي يجي خاصو لا يدير له pénalité de retard ولا امور. كيف يجي هذو ال FCE صاروا كيما الكهنة تاع سيدنا يوسف عليه السلام، يملؤون في بطونهم. حنا الشعب واش يديرنا؟ داروا لنا ال calepin، قالوا لنا روحوا خدموا ال calepin، نقعدوا 20 سنة باه نخدموا الاستثمار. الاستثمار نبدا نخدموا فيه ما نجوا نبنوا، وال FCE واحد يديها واجدة، والمادة تاع 66 من قانون المادة تاع 2016 واجد وكذا، وقسمتوها كي البيضة تاع الفرماج، كل واحد دا، واحد دا في قسنطينه، الاخر دا في الجلفه، الاخر دا في الجلفه، والشعب قسمتوا عليه la taxe. هذا ما يستاهل كاع. وفي الاخير كما يقول لك الانسان باختصار، واش نقول لك معالي الوزير، ان هذاك مدير تاع الضرائب اللي راه يحكم فيه وزارة الصناعة يقولنا، ولا راه يحكم فيه وزارة المالية يقولنا. انا درت استثمار في 2002 تاع بكري كانوا يقولوا لها l'APSI مش l'ANDI، يقول لي récupérer TVA تاع 2002. انا استثمرت ودرت مصنع وراه عنده 14 سنة، يبعث له برية ويقول له récupérer TVA. يا هل ترى عنده 12 سنة هذا المدير تاع الضرائب ولا واحد يقدر، اغنى انسان على مستوى الجزائر. واخرتها واش تدو؟ ها واش تدو؟ كفن، كفن تدوه، البخور بخور، حتى الريحة تاع Excellence ما صح لكمش، صح لكم غير الريحة هذه. تاع l'excellence هذيك تاع اللي تجيبوها من باري وكذا، هذا ما تدو الكفن وكذا والبخور. ها البخور جبتو لكم هو هنا، هذا هما اللي تدوهم. شكرا للاخ ميسوم.